استاذ عمر، يلا خل اسمع الجديد. الزعل بالحب اكرهه بكل الاحوال. اليوم نسولف على الحب. هذا مو حب، خل اكمل. الزعل بالحب اكرهه بكل الاحوال، انا ما عندي لو حب لو تجافي. اي الدفو ما احب بالعشق حار، انا حتى الحضن ما احب دافي. ابو حيدر. ابو حيدر احب العشق قدام الشمس كون، ما احب العشق والضوء طافي. واتعمد عكر الماي مرات ما ينصاد السمك والماي صافي. على المغرور البس ثوب طاووس وقف مثل تمثال الرصافي. وعلى الطيبين البس ثوب الايتام وصيرا ارق من سمك الشفافي. ولو هو الخلوق يأذي مرات. مرات الادب ما يصير كافي. ابن العائلة من تحطه ناطور ترى قبل العشاء تلقاه غافي. اي ابن العائلة من تحطه ناطور ترى قبل العشاء تلقاه غافي. حط حارس سوابق كانوا لا تخاف، الحرامي من يتوب يصير وافي. واذا يشرب الحارس انت شعليك، المهم محروس خلي يشرب عوافي. عوفك من الامثال القديمات اللي عليهن مرة سنين العجافي. على قد الحافك تمد رجلك شبيك تمرة تقول انا على ابو الحافي. مو كل شيء ينافي العقل معناه خطا، احيانا الصح بالتنافي. لبس عقلك بشيء ينفع الراس، لبس عقلك بشيء ينفع الراس، لا تلبس الرجل والراس حافي. الله الله يحفظك. الله الله يحفظك. الله جميل استاذ عمر. الله يحفظك.